السلام عليكم الدراري. اليوم ان شاء الله غنديرو فونكسيون سينيس وكوسينيس وطونجونت. دونك عاد واش من بعد نديرو ان شاء الله لاك طونجونت ولا لاك سينيس ولا لاك كوسينيس. دابا نديرو فونكسيون trigonométrique circulaire. circulaire هاد الفونكسيون 3 هما tangente de x cosinus de x وكوسينيس دو x. فوالا هاد لي فونكسيون عندهم سي كاركتيريزاسيون، عندهم شي عندهم بروبريتي ديالهم. باغ اكزومبل غنعطيكم انا واحد. دونك الا خدينا واحد السيركل تريغونومتريك بحال هكا، هادي سيركل تريغونومتريك كنعتذر الا مرسمتهاش مزيان. دونك خديت هادي السونتر ديالها او وهذا اي وهذا جي. فوالا دونك خديت واحد البوان هنايا سميتها ام، تلك هاد الغيون ديالها كيساوي واحد. فوالا غناخد البروجيكسيون ديال هاد ام ناخدو هنايا، غنسميه هو كا، وناخد البروجيكسيون ديال هنايا نسميه اش. فوالا دونك وهاد لاكس لي هنايا هو سينيس، وهاد لاكس لي تشكل ليا هنايا نسميه هو الكوسينيس، وهاد لونغل اللي بيناتهم هنايا غنسميها هي اكس. فوالا وهذه هي لا سيركل ديالنا. دونك غناخد واحد طونجونت، ناخد طونجونت كيكون بحال هكا. دونك ناخد هذا بالضبط غنسميه هو طونجون دو اكس، تلك هاد كتلاقاو في واحد البوان سميها تي. فوالا هذا هو لاكس دي طونجونت. فوالا شوفوا معايا دابا الدراري، دابا الا خدينا دابا الغيون ديال هاد السيركل هو واحد، يعني هنا كاين واحد وهنا ناقص واحد، يعني هاد الكوسينيس اللي هو هذا كيبقى دائما محصور ما بين هنايا ما بين واحد وناقص واحد. حتى السينيس الفوق على غيون كيساوي واحد، وهنا الغيون الانفيرس ديالو يساوي ناقص واحد. دونك سينيس دو إكس يبقى دائما محصور ما بين ناقص واحد وواحد. داكوغ. دونك إلا درت لهذا أو كاري زائد هذا أو كاري غيعطيني هو واحد. فوالا دونك هادي هي لونغل ديالنا إكس. دونك إلا خديت أنا موان إكس هنايا غناخد موان إكس، وهذا هو يبقى هو موان سينيس. دونك إلا بغيت نعرف الكوسينيس دو موان إكس شحال كتساوي، كوسينيس دو موان إكس دونك هي هادي، هادي هي لونغل. دونك المحاذي ديال الزاوية هو هذا، دونك هو كوسينيس دو إكس. سينيس دو موان إكس، دونك سينيس دو موان إكس هو المقابل، يعني هو هذا، يعني هذا غندير ليه لا بروجيكسيون هنا، ملي غندير ليه لا بروجيكسيون هنايا غيولي هو موان سينيس دو إكس. دونك هي موان سينيس دو إكس. اوني داكور. طونجون دو موان إكس، طونجون دو موان إكس غنشوف هاد الطونجونت لي هنايا. دونك هادي دونك هادي إكس، طونجون ديالها هي هادي، دونك غيكون هو موان طونجون دو إكس. فوالا دونك هو موان طونجون دو إكس. دونك هذه كاركتيريزاسيون هذه شي بروبريتي. دابا ندوزو للأهم، ندوزو لي فورميل داديسيون. لي فورميل داديسيون لي فورميل جوج، كاينة كوس دو أ بليس بي، وكاينة سين دو أ بليس بي. هاد كوس دو أ بليس بي هي دائما عقلو عليها، هي كوس سين سين. دونك هي كوس أ كوس بي موان سين أ سين بي. وهادي لا، هادي دائما تعقلوا عليها الدراري، باش تعقلوا عليها عقلوا عليها بأن الكوس هو واحد الفونكسيون حقارة، يعني كتحكل على السينيس، يعني هنا كتاخد هي الأولى، دائما خاصها تاخد هي الأول، وحتى هنا كتاخد هي الأول هنايا.
غتاخد تكون سينيس أ كوسينيس بي. هنا غتحكل عليها واحد شوي موان سينيس موان كوسينيس أ سينيس بي. فوالا. دونك هاد لي بروبريتي عندهم ديمونستراسيون ديالهم منين جبناهم وكيفاش جاونا عندهم ديمونستراسيون ديالهم. نديرو ديمونستراسيون. دونك لا ديمونستراسيون نديرو هنا في دونك الا خديت هنا واحد الساكل تريغونوميتريك بحال هكا فوالا، وخديت هنا واحد دو بوان، هاد البوان خديتها ان وهنا خديت بوان ان كيتلاقاو هنا في السونتر اللي هو او. دونك هادي هي لو بوان، هادي هي لونغل ا وهادي هي لونغل بي. داكوغ. دونك وخديت هنا واحد البوان ان بريم فوالا، وهادي هي لونغل ا ميم اونغل هنا هي لونغل ا. دونك خديت هذا روبير اورتونومي او اي جي وهنا اي بريم فوالا. دونك اشنو غندير؟ دابا انتبهوا معايا الدراري مزيان. دابا لونغل اللي كتفورما لينا باغ او اي او جي هي لونغل ا بلس بي. دونك لونغل اللي كتفورما لينا باغ او اي او ام يعني او اي او ام هي ا، واللونغل اللي كتفورما لينا باغ او اي او ان او اي او ان هي لونغل ا بلس بي. دونك هي ا بلس بي فوالا. حد دابا باقي ما درنا الطاجين ما يتحل. دابا غيبدا معقول. دابا هاد لاباز او ان بريم. دونك إلا خدينا لاباز او ان بريم هي سيت اون باز اورتونومي، يعني اورتونومي يعني لا نورم ديالها كيساوي واحد، هي اورتونورمون يعني اورتوغونال، يعني كل وحده اورتوغونال على لوطر. دابا غناخدو سيغ دو لو روبير. الا خدينا الروبير او اي جي دونك الا خدينا هنا الروبير او اي جي، هاد الروبير هاد او اي جي شنو عندنا فيه؟ لو فيكتور او ام يتيكال ا كوا؟ اون ا او ام يتيكال هي كوس ا كوس ا. المهم لي كوردوني ديالها هما كوس ا و سين ا تيل كو او ام. جينا نحسبوها راه هي كوس دو ا سويفون او اي بلس سين دو ا سويفون او جي. داكوغ. دونك هادي الدراري غنسميها العلاقة واحد، غنسميها العلاقة واحد. دابا غندوز العلاقة الثانية. الا خديت واحد، دابا الا خدمت في الروبير او ان جي، الا خدمت في الروبير او وانا خدمة في الروبير لوطر، دونك الا خدمت في الروبير او جي اي بريم. دونك دون لو روبير او اي ou bien او جي اي بريم فنضرب او جي اي بريم. دونك اون او ان بريم، هاد او ان بريم شنو غتساوي؟ دونك غتساوي هي كوس ا سويفون او جي بلس سين ا سويفون او اي بريم.
أوغ شنو كنعرفو بأن أو إي بريم، هاد أو إي بريم راه هي موان إي، ولا لا هي موان أو إي، دونك هي موان أو إي غنكتبو هنا وغنعوضوها هنا، دونك هاد أو أن بريم غتولي هي، دونك غتولي هي موان سينيس دو أن أو إي بلوس كوسينوس دو أ أو جي. فوالا هاد الغولاسيون هادي غنسميها غولاسيون دو، دونك غنسميها غولاسيون دو. دابا غندوز لحاجة أخرى، غندوز لروبير آخر، دونك إلا خدمنا في الروبير أو إي جي، رجعنا للروبير أو إي جي وخدينا هاد لو فيكتور أو أن، أو أن، دونك أو أن شنو غتساوي ليا أو أن؟ أو أن راه هي لاحظتو معايا كوس أ بلس بي سويفون أو إي بلس سين أ بلس بي سويفون أو جي، دونك هي كوس دو أ بلس بي سويفون أو إي بلس سين دو أ بلس بي سويفون أو جي. فوالا هادي غنسميوها لا ريغل تخوا، دونك هادي غنسميوها تخوا، غنكملو هنا. دونك هنا إلا خدينا، دونك إلا خدمنا في الروبير أو أم بريم، دونك إلا خدمنا غنتو معايا الدراري، إلا خدمنا في الروبير أو أم بريم، شوف dans le repère أو أم بريم on a، دونك on a هاد أو أن لي كوردوني ديالها شنو هي كوس أ كوس بي سويفون أو أم بلس سين بي سويفون أو أم بريم، دونك هي أو أم بريم هي كوس بي سويفون أو أم بلس سين بي سويفون أو أم بريم. فوالا دابا هادي راه خارج منها كلشي، شوفوا معايا هادي كتساوي شنو كتساوي كوس دو بي أو أم شحال كنا لقيناها هي باردون هنايا هي هاي، دونك هي كوس أ سويفون أو إي بلس سين أ سويفون أو جي، دونك فاكتور دو كوس أ سويفون أو إي بلس سين أ سويفون أو جي بلس سين بي بلس سين بي أو أم بريم، أو أم بريم هي كوس أ جي كوس أ أو جي بلس سين أ سويفون أو إي بريم، ولا هي بالأحرى هي موان سين أ أو إي بلس كوس أ أو جي بريم، أو إي بلس كوس أ سويفون أو جي. فوالا دابا غنحاولو نجمعو هادوك اللي فيهم أو إي بوحدهم واللي فيهم أو جي بوحدهم، بحال هادي مع هادي وهادي مع هادي، دونك غنسهلو لينا القضية، دونك أو أم بريم هاد أو أم بريم غتولي هي، دونك إلا جمعت هادي غتولي هي كوس دو أ كوس دو أ كوس بي، دونك كوس أ كوس بي هنايا موان سين أ سين بي سويفون أو إي، دونك بلس شي لاخر بلس كوس بي سين أ بلس كوس بي سين أ بلس سين بي كوس أ بلس سين بي كوس أ سويفون أو جي. فوالا دونك حنا وصلنا لهادي ياك الدراري، دونك حنا ملي وصلنا لهادي وخرجنا قبيلة بأن، شوفو لاحظو معايا هنايا خرجنا بأن هادي، دابا شنو كنلاحظو بأن أو أن باردون هادي أو أن باردون أو أن، دونك كنلاحظو بأن أو أن إلا درنا واحد سيميتريك دونك غتكون عندي كوس أ بلس بي غتساوي هادي، وإلا درنا سين أ بلس بي غتساوي هادي، دونك دو باغ كومباريزون
on obtient maintenant cos A plus B égale à cos A cos B moins sin A sin B. Et sin A plus B, il y a cos B sin A plus sin B cos A. فوالا دونك هذه كان لا ديمونستراسيون ديالها. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه حتى الحلقة الجاية إن شاء الله.